اللهم أرح قلبي ونفسي وجسدي، وأبعد عني ما يزعج خاطري. ربي أحتاجك معي بكل لحظة أمر بها يا رب، مدني بصبر ليس له آخر، ومن بعد صبري فرحة تسكن أعماقي. ربي أسألك أن تريح قلبي وفكري، وأن تصرف عني شتات العقل والتفكير. ربي كن معي في أصعب الظروف، وأرني عجائب قدرتك في أصعب الأيام. يا فارج الهم، يا كاشف الغم، فرج همي ويسر أمري، وارحم ضعفي وقلة حيلتي، وارزقني من حيث لا أحتسب. يا من تريح القلب إن ناداك، اللهم أرح فكري ليرتاح قلبي، وكن معي في كل لحظة، وأبعد عني كل ضيق، واشرح لي صدري ويسر لي أمري. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب قويت على فعله بعافيتك، ونالته قدرتي بفضل نعمتك، وانبسطت إليه يدي بسعة رزقك، واحتجبت عن الناس بسترك، واتكلت فيه عند خوفي منك على أمنك، ووثقت من سطوتك علي من حلمك، وعولت فيه على كرم وجهك وعفوك. اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات أجمعين يا خير الغافرين. اللهم أرح قلبي ونفسي وجسدي، وأبعد عني ما يزعج خاطري. ربي أحتاجك معي بكل لحظة أمر بها يا رب، مدني بصبر ليس له آخر، ومن بعد صبري فرحة تسكن أعماقي. ربي أسألك أن تريح قلبي وفكري، وأن تصرف عني شتات العقل والتفكير. ربي كن معي في أصعب الظروف، وأرني عجائب قدرتك في أصعب الأيام. يا فارج الهم، يا كاشف الغم، فرج همي ويسر أمري، وارحم ضعفي وقلة حيلتي، وارزقني من حيث لا أحتسب. يا من تريح القلب إن ناداك، اللهم أرح فكري ليرتاح قلبي، وكن معي في كل لحظة، وأبعد عني كل ضيق، واشرح لي صدري ويسر لي أمري. اللهم إني أستغفرك لكل ذنب قويت على فعله بعافيتك، ونالته قدرتي بفضل نعمتك، وانبسطت إليه يدي بسعة رزقك، واحتجبت عن الناس بسترك، واتكلت فيه عند خوفي منك على أمنك، ووثقت من سطوتك.